السلام عليكم. إن شاء الله في الفيديو ده هنعمل مع بعض صينية كنافة تحفة يا جماعة بطريقة جميلة جدا جدا جدا. هنعملها بالمهلبية وبالبشاميل، بس تحفة يا جماعة، تحفة تحفة تحفة. صلوا على النبي يا جماعة، اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. طبعا احنا معانا كيلو كنافة. هنا أول حاجة بنعملها بنعمل السيرم أو الشربات بتاعنا. الكيلو الكنافة بحط له 3 كوبايات سكر وكوباية ونص مية. الشربات بتاع الكنافة بيبقى للكيلو الكنافة 3 كوبايات سكر بمقدار نص كيلو، وكوباية ونص ميه. نعاير بالكوبايه علشان ناخد معيار الميه. وطبعا هنا معانا معلقه كبيره من الجلوكوز. اول حاجه يا جماعه بنعملها في الكنافه بنعمل الشربات علشان يبرد. عايزين الشربات بتاعنا يكون برد معانا ونقلبه كده، ويا ريت ما نخليش السكر يوصل للطرف المعون بتاعنا علشان ما يكرملش او ما يخرصش يعني. طبعا هنا معايا السكر بتاعي بيقعد، يعني بعد ما يغلي بيقعد من 6 ل7 دقايق بالظبط. طبعا هنا معايا كيلو كنافة كنت حطاها في التلاجة من فوق في الفريزر. وهريناها زي ما انتوا شايفين كده. ومعايا هنا 300 جرام سمنة فكاها. ما هي السخنة لا مفكوكة يا جماعة، مفكوكة. السمنة أنا فكاها بس. صلوا على النبي. هنحطها بقى كده على الكيلو الكنافة ونقلبه كويس. نقلب الكنافة كده، بس من الأسف الشديد الكنافة بتاعتي ديت طرية. وهي برضو الطريقة دي بتحب الكنافة الطرية يا جماعة. بس عشان تتحط في الفريزر تتهري جامد، عشان تهري جامد لازم تحطها قبلها ب7 8 ساعات في التلاجة، أو تكوني مبيتاها. قلبت السمنة وخدت كمان من الشربات بتاعي، او من السيرب، او من القطر. القطر اللي زي ما بتوع سوريا بيقولوا عليه. خدت معلقة كده وحطيتها كمان على الكنافة وقلبناها كويس. معانا هنا صينية دهنها سمنة. معلش على التصوير يا جماعة، العيال كانوا لاعبين في الإضاءة بتاعت الكاميرا. معلش يا جماعة كانت غامقة شوية. معلش انا ما كنتش عايزه انزل الفيديو ده، بس يلا ان شاء الله في الخير ان شاء الله رب العالمين. فردنا الكنافه زي ما انتم شايفين كده، نص الكنافه. وطبعا هنا معايا كيلو لبن حطيت فيه معلقتين سكر او 3 معالق، زي ما تحب الحلو بتاعك كده بالمعلقه الكبيره. وقلبناه. طبعا اللبن هنا داخل على غليان. هجيب 4 معالق نشا وادوبهم في شويه ميه دافيين، او شويه لبن. انا دوبتهم في شويه لبن دافيين. قلبناهم كده في شوية لبن دافيين، ونزلنا بيهم واحنا بنقلب في المهلبية بتاعتنا دي. المهلبية يا جماعة واحنا بنقلب كده بنفضي النشا ونقلب، نفضي واحنا بنفضي نقلب على طول ايدينا. المعلقة بتاعتنا ما تسيبش التقليب. شايفين المهلبية بتاعتنا ناعمة وجميلة ازاي؟ صلوا على النبي يا جماعة. طبعا اخدناها ورحنا على الصينية كده بتاعت الكنافة بتاعتنا، وفضيناها وهي سخنة على طول. ننزل بقى كده نفردها لغاية قبل الطرف زي ما انتوا شايفين كده. ما توصليش المهلبية بتاعتك للطرف. صلوا على النبي يا جماعة. وعندنا نص الكمية بتاعت الكنافة. حطيت عليها هنا كده نص كيلو لبن، او الكمية اللي انت عايزاها. لو 700 ملي هتبقى جميلة قوي. 700 ملي لبن. ونزلت عليها كده بالهاند بلندر بتاعنا كده. عملتها هرستها زي نظام البشاميل بالظبط. كانت في حتة كنافة كده لونها متغير شلتها طبعا. طبعا هنا معايا الشربات بتاعي، خدت منه معلقتين حلوين كده او 3 كمان اهم، علشان يبقى البشاميل بتاعي كده فيه سكر طبعا.
صلوا على النبي يا جماعة. هي الكمية كل الكيلو الكنافة هياخد معانا نص كيلو سكر، كله على بعضه كده نص كيلو سكر. طبعا انا حطيت في البشاميل من السيرم بتاعي هنا كده حطيت 100 جرام او 50 جرام جوز الهند يا جماعة، وقلبناها كده تدي بقى نكهة حلوة جميلة كده. صلوا على النبي يا حبايبي. وقلبناها حلوة كده مع البشاميل. ده البشاميل بالطريقة دي. جربي الكنافة بتاعتك بالطريقة ديت واتفرجي. طبعا هنا المقلبية بقول لكم سبتها لما انبردت خالص. وكمان جبت البشاميل بتاعي كمان اهوت. شايفين الكاميرا سمرة ازاي؟ معلش الإضاءة معلش. نزلت طبعا بالنص الكنافة اللي احنا عملناها بشاميل كده، ضربناها زي ما انتوا شايفين باللبن وجوز الهند والسيرب، وفردناه كده على الصينية كلها، غطينا البشاميل والكنافة. طبعا بدهن الاسباتشولي بتاعي بدهنها كده من السيرب عشان تسهل معايا، او من الشربات. شايفين اهو بدهنها كده اهوت علشان تسهل معايا انها يعني ايه في التمليس، عشان تسهل معايا تفرد البشاميل بسرعة. او سمنة اي حاجة، لو سمنة سيرم مفيش اي مشكلة، او زيت اي حاجة. ولو مية برضو او لبن، ولمستها بس كده المعلقة بتاعتك علشان ايه ما تبقاش صعب عليك. طبعا فردناها زي ما انتوا شايفين بالطريقة زي اللي انتوا شايفينها دي كده يا جماعة. شايفين الجمال؟ صلوا على النبي يا جماعة. كل عام وأنتم بخير وبصحة وسلامة وسعادة. طبعا خدت الفرن بتاعي كان والع سابقا يعني على درجة حرارة 200، وحطيتها على السلك من فوق. بنحطها على السلك من فوق طبعا زي ما انتوا شايفين الوش بتاعها كده. وطبعا قلبتها هنا على القعر ده جنب الكنافة والجنب التاني بتاع البشاميل. واتفرجوا بقى كده على طريقة الكنافة، واعملي الكنافة وجربي، ولا عمرك في حياتك هتقولي كلت كنافة قبل كده. طبعا فتكم في الكلام، السمنة بتاعتك بقى تكون بلدي هتكون افضل. ما عندكيش بلدي مفيش اي مشكلة خالص. بس انا عملتها بسمنة صافي، ما حطيتش فيها لا زيت ولا زبدة. وطبعا جبت السيرب بتاعنا بارد كده اهوت، ونزلت عليه زي ما انتوا شايفين كده. شايفين الجمال؟ اللهم صل على كامل النور. لو انت مش محتاجة السيرم بتاعك كله او الشربات بتاعك كله، عايزة تقللي يعني ما تاخدوش كله، مفيش مشاكل. حطيه في بطرمان ولا حاجة وحطيه في التلاجة من تحت، اعملي بيه اي حاجة تانية مفيش اي مشكلة. شايفين الجمال؟ درجة حرارة 200، ما خدتش ربع ساعة في الفرن على السلك من فوق. شايفين يا جماعة؟ اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. شايفين الجمال؟ معلش والله العظيم الإضاءة مش خدماني خالص. ده لونها حقيقي أحلى وأحلى وأحلى وأحلى. والطعم يا جماعة خرافة. وبصراحة أنا كنت بصور وزعلانة قوي على الإضاءة اللي أنا شايفاها كده. بصراحة ما كنتش عايزة أنزل الفيديو ده خالص علشان الإضاءة، وكنت متوترة جدا عشان العيال لاعبين في الإعدادات بتاعة التصوير بتاعة الكاميرا. معلش أنا أسفة والله العظيم، وأقسم بجلال الله العظيم. صينية كنافة يا جماعة فوق من الخرافة والجمال. جربوها بالشكل ده كده. طبعا أنا خدت معلقة وجنب مني طبعا الحيتين واقفة. شايفين الجمال؟ طعمها جميل، طعمها جميل. كل عام وأنتم بخير وبصحة وسلامة وسعادة. شايفين الجمال يا جماعة؟ اللهم صل على النبي. لايكات يا جماعة، لايكات، اشتركوا في القناة، اسمعوا الفيديو للآخر. كل عام وأنتم بخير بصحة وسعادة وسلامة. اللي عارف يشير يشير. أقسم بالله العظيم طريقة صينية كنافة فوق من الجمال. يلا مع السلامة.